بالشلحه هذا اللون كيتسمى ازكزاو، ولكن بالدارجة واش هو خضر ولا ازرق؟ اللغة اللي حنا كبرنا بها يمكن لها تاثر كيفاش كنشوفوا الالوان. مثلا بالروسيه كيفرقوا ما بين الزرق الغامق синий والزرق الفاتح голубой. الا ما بالكش الفرق، تخيل بين هذا اللون هذا بلاصة نكون نسميوه الوردي نبداو نسميوه احمر الفاتح. كاين شي لغات بحال الووبي ديال كوت ديفوار اللي عندهم غير ثلاثة ديال الشكل ديال الالوان، الفاتح، الغامق والاحمر. فهاد اللغة هذه هاد الالوان عندهم نفس السميه. في واحد التجربة باحثين قدموا هاد الالوان للشعب هيمبا ديال ناميبيا، واكتشفوا بان كيتعطلوا باش يلقاو الفرق ما بين هاد les rectangles، ولكن باش كيوري ليهم هادو كيعرفوا يفرقوهم بالزربه. انا كيجيو لي بحال بحال، ولكن في الواقع هذا مفتوح على الاخرين. فهاد اللغة ديال الشعب هيمبا كاينين خمسة ديال الطبقات ديال الالوان، وخضر والزرق بجوجهم مجموعين في وحده بورو. حتى عندنا في المغرب كنلقاو نفس الحاجة بالتشلحيت، الزرق والخضر بجوجهم يمكن لهم يتسماو ازكزاو. على حسب اللغة والثقافة فين كبرتي، هذا اللون اللي في الواقع كنسميوه turquoise او فيروزي غادي تجمعوه في الطبقة ديال الخضر ولا الزرق. انا مثلا كيما اللي زرق، وانت؟ ولينا في les commentaires. تهلاو.